ونص حبايبي هنا خلصتها اهي، عامل زي البشاميل اهي اهو. هحطها بقى، صبها هنا، حطيت الصينية اهي، صينية اهي، هحطها كده صبها فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. هفردها كده اهو. معانا بقى هنا ايه، معانا شوية زيتون مخلي اخضر، هنحطهم كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بنوزعه كده في الصينية كلها. معانا بقى كمان، معانا فلفل رومي، لو عندك الوان ماشي يمشي الحال، ما عندكش ده يمشي الحال برضو، مفيش حاجة تقف اهو. دول قرنين صغيرين كده متوسطين رومي. شوية الزيتون دول انا جايبهم ب10 جنيه يا جماعة. طبعا الزيتون السنة دي كان غالي، مخللناش. هنحط بقى بسم الله الرحمن الرحيم، نص الجلاش. احنا عملنا طبقة من الناحية دي كان فيها زيادة، هنحط بقى طبقة عكس عشان يبقوا مساويين بعض في السمك. هنعمل كده اهو. كنت انا عاملة الناحية دي وطبقتها الناحية دي، وهنطبقها اهي كده برضو اهي. هنعمل كده اهو. هقطعها بقى، نقطعها الأول وبعدين هنشوف هنعمل ايه قبل التقطيع. بعد التقطيع بسم الله تقطعها بالطريقة اللي انت عايزاها مربعات، سمبوسك، حسب ما انت عايزة. بسم الله ونقطع كده اهو كده. نغير الصينية كده بقى عشان نكمل تقطيع، عشان ما نبقاش مالكين. بركة بسم الله، بركة بسم الله الرحمن الرحيم.
نحطها بقى بالعرض. بسم الله. قطعناها. شوف هنعمل ايه بقى. نفس البولة نعمل ايه. معانا كوباية زبادي اهو، اي نوع زبادي عندك، بلدي مش بلدي اي حاجة، شركات. معانا بقى شوية اللبن اللي احنا قلنا عليهم اللي خليناهم اهو، نحطهم على الزبادي اهو. ومعانا طبعا حتة قشطة طالعة من وش اللبن اهو. مخليش حاجة طبعا، انا اخد كل حاجة. معانا شوية زيت عشان ما احطناش غير تحت بس. وبعد كده شوية زيت كده، مخدناش مادة دهنية غير تحت بس. ونجيبهم كده ونقول بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. كده هنحطهم فوق وش الصينية، هي تبقى الصينية خلصت، مفيهاش أي افتكاسات، سهلة جدا تعمليها في العزومات، تعمليها على طول. لو انت مثلا ما عندكيش أي أكل، نغير كده من الأكل من لحوم طول الشهر. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل كده اهو. هنعملها كده، هنغطي بيها كل الصينية كده عشان كله يتشرب كده. ريحتها تحفة والله. نكون مسخنين الفرن، نحطها على درجة حرارة 200. لو عندك تحت وفوق ولا تحت وفوق، تحت بس ولا تحت. وبعد كده ابقي شغل الشواية لما تستوي من تحت. ما تخلص اوريها لكم. متنسونيش ولا تشيروا وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. بحبكم في الله، وكل سنة وانتم طيبين.